فلوس، غسيل اموال، مش عارف ايش، الداعم الفلاني يقط مبالغ خيالية. غسيل شلون يكون؟ فهمت قصدي؟ منو نارو؟ ما يمكن ما تدري عمرهم، يقول لك مرة تنصدم، مالك شغل. ايش deep وايد. عادي يقول. Please don't. زين في مرة رفعت قضية على حد؟ لا وايد. وايد. ما أدري. اي وايد. انا ما ارفع على اشياء تافهة. زين منو اكثر شخص ما تبلعه بالتيك توك؟ مشهور؟ وايد. اي عطني اسامي. اصير مينون. هل ممكن تتزوج واحدة مشهورة؟ وايد في. منو؟ في اكيد لا، ما شخص بذكر اسامي، ما زين ليش؟ اول شيء جوه ملاهي ذبحني. بندش الحين بالعميق. كلنا نصير ما حد يعرف عنك. تبي تسجنني انت؟ Next. منو اكثر مشهور ما تحبه؟ اي لازم تجاوب. شنو اعلى مبلغ دخلته بجولة؟ هذه كم هذه ما اخذ شيء. كم تستفيد ما. لما تنزلها يوتيوب؟ يوتيوب كم يعطونك؟ ما اليوتيوب اقول لك. ذبحتني. اليوتيوب. اليوتيوب. قول يلا. هل تجرؤ تقول لنا كم طلعت من بداية التيك توك؟ مساكم الله بالخير، هنا فيديو ثاني قناة ذا بلو شو. هالمرة هذه حلقة جديدة من برنامج ذا بلو شو، البرنامج اللي يعتبر بودكاست وتحدي بنفس الوقت. فاليوم عندنا ضيف جدا مميز، لكن قبل لا نتكلم عن الضيف ومن راح يكون ويانا بهالحلقة هذه، خلونا أكلمكم عن لعبة خراب بيوت. اللعبة هذه اللي لعبنا فيها من أول حلقة مع أول ضيف كان ويانا اللي هو كان كويلي محمد المطيري، واللي راح نستمر فيها إن شاء الله كل الحلقات. طبعا فكرة اللعبة هي عبارة عن كروت عشوائية، وكل كرت يمثل سؤال أو تحدي مختلف. اللعبة هذه راح نلعبها مع ضيوفنا بالحلقات، واللعبة أيضا صارت موجودة ومتوفرة حق المشاهدين والناس اللي يبون يلعبونها بالدواوين، بالزوارة، باليمعات، أيا كان مكانكم. الحين تقدرون تدشون وتطلبون اللعبة هذه وتوصل لكم وين ما كنتوا تلعبونها مع الربع والأهل والحبايب، وإن شاء الله ما يصير فيها خراب بيوت. لكن اللعبة جدا حلوة والحمد لله، وايد ناس شروا منها من كل دول الخليج. فنصيحة لحقوا واشتروا من اللعبة لأن الكمية محدودة وما باقي وايد، والتوصيل نفس ما قلنا ترى لجميع دول الخليج مو بس حق الكويت. طبعا لعبة خراب بيوت نفس ما قلت لكم 60 كرت، وكل كرت يمثل سؤال أو تحدي عشوائي، وغير الأسئلة في كروت يسمونها ال action card. شنو فكرتها؟ هذه عشان تضيف نوع من الحماس بين الناس اللي قاعد يلعبون مع بعض. طبعا الكروت هذه مثلا، أقدر أقلب السؤال على اللي قدامي، أقدر ألغي السؤال، وهكذا من الأشياء اللي نقدر أن احنا نستخدمها وإحنا نلعب مع الناس اللي حوالينا. لكن اليوم احنا راح نلعب مع الضيف بس، فاللعبة هاي تقدرون تسوون القوانين على كيفكم، لكن لما تشترونها في ورقة تعليمات حق اللعبة عشان تلعبون فيها بالطريقة اللي احنا ننصح فيها. المهم ضيفنا بهالحلقة هذه شخص جدا معروف خصوصا في التيك توك، برنامج التيك توك معروف خصوصا باللايفات، البث المباشر، بالتحديات، فلان يسوي حكم على فلان، أو يخليه يشرب مثلا دقوس أو شيء حار، أو يسوي ضغط، وبعض الناس ممكن يبالغون في هذه الأحكام وتوصل إلى أشياء غريبة وعجيبة نفس ما نسمع دائما بالتيك توك. فاليوم عندنا ضيفنا المميز، بدر الحسينان، راح نعرف عنه أكثر وراح نعرف عن التيك توك أكثر وخفايا التيك توك. فخلينا نشوف شنو بقلب وعقل بدر الحسينان. حي الله بدر. الله يحييك. تو ما نور البرنامج. نور فيك يا بلعومك بغيت. شلونك؟ الله يسلمك. شيء تمام؟ الله يسلمك. شوف انا دائما احب ابلش مع ضيوفي بالبطاقه التعريفيه. حلو. الاسم، الميلاد، الجنسية، متزوج ومتزوج، كل الامور هذه. فالاسم اول شيء بدر ناصر الحسين. ونعم والله ونعم. الميلاد 22/11/1998. 98. Okay. حسيت اصغر معليش. لا حسيت اثنين. انا شكلي cute على قولتهم. الجنسية كويت. ونعم والله. الله يسلمك. متزوج؟ منفصل. منفصل. توك منفصل ولا؟ لا من زمان. من زمان. متى تزوجت؟ كم عمرك؟ كتكوت كنت. كم؟ 21. اوه زواج مبكر. الله يسلمك. عندنا اكثر من محور نبي نتكلم فيه، اكثر من شغله. نبي نتكلم اول شيء عن بدر قبل الشهرة، قبل لا يدش مجال التيك توك. حلو. هل كنت مشهور في برنامج معين ولا بدايتك كانت بالتيك توك على طول؟ تيك توك. بداية على طول تيك توك. هل كنت متأثر بمشهور معين، شخص كنت انت تتابعه وخلاك تدش هالمجال هذا، ولا شلون صار؟ صدفة. شلون صدفة؟ يعني كان عندي سناب بس ما كنت اصور ولا شيء. يعني كان عندي private story في ربعي، كم واحد من ربعي بس. Okay. كنت اصور عادي شيء، اصور كل شيء يعني. بس بين شباب يعني الموضوع. فالبرنامج ما كنت اعرفه ولا ادري عنه، تيك توك ما ادري، ما حد يعرفه يعني، ما كان معروف وايد. هاي سنة 2000 وكم؟ والله بالضبط ما اقدر اقول لك، ما اذكر يعني، يمكن قبل 4 سنين. Okay. يعني على 21 20 تقريبا. تقريبا يمكن. زين. ففي فيديو حقي انا كنت قاعد اطفر بالشباب. فشو مسوي؟ ناقز من تنتن سيارة. ناقز. اي ناقز لهم من تنتن، قاعد اطفرهم، فهمت؟ فواحد من الشباب يعني قال لي خليني اسوي لك تيك توك هذا. قلت له شنو هذا؟ ما اعرف. هو مو واحد من الشباب، بس انا قاعد اقول واحد من الشباب. شو واحد من منو؟ okay، واحد من اهلي، واحد من اهلي. اي الله يخليك. الله يسلمك. الله يسلمك. كان خليني اسوي لك تيك توك جرب. قلت له ما اعرف شو تيك توك. كان يسوي لي هو بروحه. سوى لي تيك توك، نزل فيديو. اول ما نزل فيديو، الفيديو وصل يمكن 2 مليون او 3 مليون. اي فيديو هذا كان؟ اول فيديو هذا انا قاعد اطفر شباب. هذا نفسه. اي okay. فقمت يعني اطلع عارفيني فجاة كذي، ما من عرفت انه ما حد يعرفني، ليه فجاة الناس كلها عرفتني. خليني قاس. اي صار كذي. فبلشت كذي، قمت انزل فيديوهات وكذي. هذا الحمد لله المحبة من الله يعني بالنهاية. okay. فالشخص هذا هو اللي خلاك تدش تيك توك تقريبا، سوى لك ال account تقريبا. الشخص موجود هذا ولا اختفى؟ موجود يعني، الى الفضل يعني، توجه له تحية. نعم طبعا. تعطيه نص الارباح اللي تيك توك ولا لا؟ لا ما اعطي شيء. انا كذي بخيل بس خلاص. بس خلاص. زين، متى انشهرت بالتيك توك نفسه؟ يعني هل الفيديو هذا هو كان بداية الشهرة، ولا في فيديو معين هو اللي ضرب وغير الحسبة؟ يعني هذا كان بداية. اي بس بعدين بعد فترة هم اللي غير الحسبة حيل فيديو انا وبدور عنزي. شنو كان الفيديو؟ انا المحد عبر فوقه. شنو كان محتوى الفيديو؟ ما في اغنية شيء، انا صور انا وانا سويت حركة انا المحد عبر فوقه رصاص. حتى الحركة هذه اللي قاموا يسوونها كلها فجاة يعني قاموا يغلدوني. فانتشر الفيديو بشكل فظيع. يعني اللي قاعد اتكلم وياك 3 ايام انا explore تيك توك ما في احد غيري. 3 ايام كل اكونتات منزلته. كم view تقريبا وصل؟ لا في account 5 مليون، في account 10 مليون، account 7 مليون، account 6 مليون، account وايد. ما توقعت انت هالشيء هذا فجأة. هني هذه اللي يعني اللي طلعتني خارج الكويت. okay كنت مشهور بالكويت وايد، بس هذا الفيديو اللي خلى الدول العربية الباجي اللي يعرفوني يعني. okay. شنو كان ردة فعل اهلك؟ الوالدة، الاهل اللي حولك؟ طبعا تعرف انت احنا بداية الموضوع هذا شنو يعني، دائما الكل يرفض وكذي وهذا وشوية يكون. انا الوالدة okay لا ما يعني ما قالت لك شيء نهائيا. منو اللي رفض زين؟ ابوي شوية كان. ايش قال لك؟ انه لا او عشان السوالف وهذا بعدين خلاص خذ على الموضوع. okay يعني اول شيء كان معارض، حل خفيف نقدر نقول. يعني تقريبا هو للحين معارض، بس شنو عصيده يتابعني من تحت لتحت. ساكات. اي عصيده يتابعني يعني ادش عليه فجاة يطلع، فهمت؟ مو انا. اي للحين ما يبي يعطيني انه okay، فهمت؟ يمكن يخاف يعطيني اخذ راحتي حيل. اي ممكن تخربها. اي انا شي ما اخذ راحتي، فتخيل انه يعطيني هذه بعد خلاص اروح. فيعني ما يعني الاهل بشكل عام دعموك. ما اي الوالدة طبعا بشكل مو طبيعي، اوجه لها تحية امي يعني. امي وقفت معي وقفه يعني الله يحفظها لك ان شاء الله. ما اقدر اوصف يعني، الله يحفظها لك. شوية بالمدح ما اعرف، فهمت؟ لساني اتلحثم. الله يخليها لك ان شاء الله. انزين التيك توك دائما نسمع عنه انه في دعم، فلوس، غسيل اموال، مش عارف ايش، الداعم الفلاني يقط مبالغ خيالية. فهل دعم التيك توك تشوفه حقيقي ولا في غسيل، ولا شنو نظرتك حق الموضوع هذا فلوس التيك توك؟ بالنسبة لي انا كوجهه نظر يعني ما اتوقع غسيل، يعني ما اتوقع، لان انت كذي انت شلون بتغسل فلوسك؟ الفلوس اصلا اللي بتعبيها من تيك توك لازم تكون الفلوس من بنك انت معبيها، فانت شلون غسيل شلون يكون؟ فهمت قصدي؟ يعني غسيل يكون عندك فلوس كاش، شلون بتدخل؟ يعني هو already بنك وقاعد يشحنها. اي هو من بنك لازم تشحن، يعني مو كاش. شلون اشحن كاش؟ ما يصير. اذا شو اللي يخلي داعمين يدعمون بمبالغ خيالية؟ يعني انا اتفهم لما واحد يدعم مبالغ نوعا ما صغيرة، يحب فلان، مشهور الفلاني يحب يدعمه، بس في ناس ما شاء الله يعني اللي اشوفه اتوقع عادي قاعد قاط فوق المليون مليونين دينار كويتي، يعني اقل شيء يعني يمكن. شو اللي يخليه تحس انه يسوي هالامور هذه؟ هل في غاية وراه؟ في ولا هو يدعم الناس؟ على حسب كل داعم لا شغله، كل داعم يبي شيء. شنو؟ يعني في داعم مثلا عادي يدعمك يحبك، يحبك كذي من الله يحبك وعنده خير وهو ما شاء الله يدعم عادي. في داعم لا، في مثلا داعم يدعمك مثلا انت view ك عالي يدعمك يبي show. في داعم يطلع يعني. اي في داعم مثلا يدعمك ما يدعمك، يدعمها يبي شيء معين. تصير هذه وايد. زين لو العكس، بنيه قاعد تدعم شباب نفس الطريقة؟ Okay. Cash money كنا الموضوع. زين شنو اعلى مبلغ دخلته بجولة؟ اوهقك بالاسئلة، وراك مشوار. كان في ماي ما ادري وين راح عشان ريجك لا ينشف وياي. يمكن لا مبلغ. اقول مبلغ كم يعني؟ اي بجولة واحدة. ما احب اتكلم عن ارقام. عادي لا لازم تاخذ راحتك اليوم بتقول. لا اقول لك كم بس ما. Okay قول لي وانا okay. كم coin؟ 4 مليون يمكن. 4 مليون مع double ولا من غير double وهالسوالف؟ مع double وغفاء بس ما راح يعني نقدر نقول مثلا 2 مليون. نقطة اللي وصلت منهم 2.5 مليون. المليون اللي يوصل لك منه $5,000، طالع فوق ادري $5,000. فيعني اذا 2 مليون نقطة احنا نتكلم عن $10,000، 3,000 دينار من جولة 5 دقائق، صح؟ صح حسبتي؟ صح تقريبا. ما شاء الله، الله يزيد ان شاء الله. فهذه كانت اعلى جولة، كان تحدي ولا شنو؟ لا كان شيء بس عادي. جولة تحدي. كم كان اعلى score؟ هل كان في اعلى منها يعني ولا انت قاعد تتكلم عن انا قلت لك اعلى شيء عندي؟ اعلى شيء على بث ولا بجولة؟ اعلى شيء وصلت له بث كامل يعني. لا مو بث كامل، بجولة. الجولة كان ضد منو زين؟ ما اذكر والله بالضبط، من قبل من زمان. Okay. بس يعني جولات تحدي يعني ممكن 3 مليون 2 مليون 3 مليون يوصلوا لي عادي. زين حسبة التيك توك احنا دائما نسمع المبلغ اللي يوصل لك التيك توك ياخذ منه 70% 80%، فشنو النسبة اللي ياخذها التيك توك؟ 50 تقريبا 60. 50% يفرق من دولة لدولة ولا نفس الشيء؟ ما ادري، بس بالكويت 50% تقريبا، يعني 50 60. يعني اذا مثلا اذا انا شحنت ب 100 دينار ودعمتك 40 راح تاخذ 40 ل 50 دينار. مبلغ زين ما شاء الله. الحمد لله الحمد لله. انزين كم تاخذ بالاذاعه؟ باي اذاعة؟ المقابلة هذه كم؟ هذه ما اخذ شيء. كم تستفيد لما تنزلها يوتيوب؟ يوتيوب كم يعطونك؟ ما اللي اقول لك ذبحتني. اليوتيوب اليوتيوب قول يلا. والله اقل وايد بالتيك توك. ايه ال1000 view بالكويت بعد مساكين. حلو. ال1000 view شنو؟ ال1000 view كم؟ $3. اخ يا مسكين قسما بالله. $3. اي والله $3. انت كم اعلى view وصلت؟ يعني اذا فيديو مليون، اذا فيديو مليون ايه؟ 3000. هذا انت مقطع $3000 دولار. Okay كم فيديو عندك اكثر فيديو وصلت له؟ 5 مليون عندي باليوتيوب. 5 مليون. اذا الفيديو $3000، 3 6 9 لا مشكلة، هذا $15,000. هذا اعطوني عليه اكثر من دولار واحد، اكثر من جولتي. شوف اكثر من جولتي، يعني انت ما اخذ اكثر، فليش حاط عينك؟ احس انك حاط عينك. انا اقول انا مو حاط عيني، هم حاطين عينهم. انا اقول لك بس إيه؟ يعني 4500 مطلع بفيديو. مشكلة اقل والله اقل. ايه. يعني الفيديو الحسبة مالتي كانت دولار. حلو. هذا الفيديو اللي بينزل على ال view اللي راح يوصله انت راح تعطيني النص. ادز لك اسد بالجولة. تم. زين شوف انا صريح وانت صريح كذي. شوف انا سيدي عندنا سؤال ثاني كله طبعا اسئلة قوية اليوم، ماكو اسئلة خفايف كذي. هل تجرؤ تقول لنا كم طلعت من بداية التيك توك؟ ابيك تتكلم بال coins، مو ضروري بالفلوس. عطني range يعني total. اي يبين لك صح؟ اي يبين 50 مليون نقطة، 100 مليون نقطة، كم؟ انا مو صريح، انت صريح بس. بدير تعرف انا هاي صديقه هناك اليوم معاي ان شاء الله. كم تقريبا طلع؟ عطنا range. اي فوق او تحت. قاعد تسوي شيء، قاعد يشوفونك ترى. اذا فوق ال 100 مليون نقطة، فوق ال 60 مليون؟ Okay. لا 60 مليون شوية. Okay. انت مو range؟ ايه. Range. إيه فوق ال 60 نقدر نقول تحت. عشان لا يعطونا عين ما تكون. ما يعطونك. متابعيني ترى معروفين بالعين البارده. انا في عندي haters. ايش بيسوون؟ عندي وايد haters، فهمت؟ الله يزيد ان شاء الله. في سؤال جدا مهم. لان احس الحوار معك لازم كمنجه هني. احلى لحن حزين. بلشت ارتاح لك. شوف في سؤال جدا مهم. وايد ناس قالوا لي اسال بدر، اسال بدر هالسؤال هذا، منو نارو؟ قاعد اشوف قلبك قاعد يطق من بعيد. نارو يعني انسانه. ادري انسانه، مو قطوه يعني ولا فار ولا بجوره. منو نارو؟ كل ما اشوف فيديوهات بالتيك توك تطلع لي بال explore، اشوف قاعد تلعب مع واحدة اسمها نارو، نارو نارو، يكتبوا لك تعليقات نارو نارو. شنو نارو؟ قلت لك انا ما اعرف اوصف، ما اعرف امدح. منو نارو؟ منو هذه؟ ما قلت لك شنو تعني لك؟ واحدة عزيزه وغاليه علي جدا. شلون عرفتها؟ جدا. دشيت وياها guest مرة. Okay يعني هي واحدة تبطل بثوث تيك توك. نعم. حلو. دشيت وياها guest مرة وكانت من اجمل ال guest ات اللي دشيتها بحياتي صراحة. لان هي مع انها صغيرة كم عمرها؟ اتكلم ما يمكن ما تدري عمرها، يقول لك مرة تنصدم. عمرها 20 سنة. Okay زين. بس افعالها افعال ناس 90 سنة. تقريبا اكثر. هاي ما ادري مدحه ولا ذمه. اكثر يعني. ليش زين شنو شلون يعني افعالها؟ يعني البنية وقفت وياي مواقف وايد، يعني مثال وايد اشياء. عطني مثال واحد تذكره ما تنساه، موقف وقفت وياك في نارو. مثال يعني انا ما ادري اذا تدري account ي الاساسي تسكر. لا ما كنت ادري. اي account ي الاساسي تسكر، صارت سالفة سكوا، والحين ردوا كل الاكونتات الا account ي، اذا ما رديتوا account ي راح اشخصها معاكم. المهم فسويت account جديد. هي من الناس اللي كلمت عندها يعني ناس وايد صممون لها وكذي وهذا وكذي، ويعني للحين واقفة وياي يعني اللي سووا حق بدر، وقفوا مع بدر. هذا موقف من المواقف يعني، وهي عندها مواقف عديدة يعني معي بصراحة، يعني لها وقفات رجال. في يقولون انك متقدم لها، هالكلام صحيح؟ شنو؟ متقدم لها، كلام صحيح معلومة ولا خطأ؟ هذا انت مطلعها، ما مو انا احس كذي. لا سمعت ان في هنالك علاقة حب ما بين بدر ونارو، الموضوع صحيح؟ انت شنو سؤالك الحين اول؟ اي ما انت متقدم لها، متقدم لها، انت متقدم لها ولا علاقة حب؟ الحين احنا نروح من متقدم عندنا. لا اي مو متقدم لها، لا في علاقة حب ما بينك وبين نارو. امون عليك ولا لا؟ اي تمون وايد. اي قول عادي عادي. لا مو يعني قول مالك شغل. يعني ايه؟ لا مالك شغل. هو شوف لو لا تدش deep وايد عادي قول. Please don't go deep inside. ان شاء الله not go deep. يعني ممكن يعني سؤالي وراه حبيبي. ان شاء الله الله يخليكم حق بعض. الله يسلمك يا حبيبي. شوف قاعد يطالع تحت، يعني معلومة صحيحه. شلون يعني body language يعني اصيد. انزين بنروح نقطة ثانية. منو اقوى TikToker بوجهه نظرك بالكويت وبعدها بالخليج نقدر نقول او العرب؟ اقوى TikToker كويتي بشكل عام. شوف القوة نقدر نقيسها من مشاهدات ودعم. تبي كبث تبي بالنسبة حقي ولا بالنسبة حق الناس؟ بالنسبة لك وللناس. بالنسبة حق الناس يعني وهو وصف يعني قوي. منو؟ ملاحي اقوى TikToker كويتي. انزين ومنو اقوى TikToker بالنسبة لي؟ زين وين لك الحين؟ إيه؟ بالنسبة لي اللي انا يعني اشوفه واللي احبه واتابعه وايد جدا محمد حولي. محمد حولي. وانا زين صدقك معاك وياك. إيه؟ ليش زعلان؟ إيه. فانت ملاحي، محمد حولي، بدر عنزي، ايش قطعه الرابع مسكين؟ امون عليه. زين بعدين عبد الله الفيجي. اي عبد الله الفيجي الابيض الحلو. الابيض الحلو. إيه. يعني بدر مو حلو، انت ما قلت عنه بدر الحلو. انا وبدور لنا الله. زين من اقوى TikToker عربي؟ عربي Overall. كريم number 1 جزائري. Okay للحين يبث. زين في TikTokers ثانيين سعوديين اتوقع قعيد ما منو كانوا قبل، هذول يعتبرون اقوى ولا كانوا؟ لا كانوا اقوياء بلى طبعا. اقوى من كريم طبعا. لا ما ولا نفس المستوى. ما حسنا في مقارنة لانهم طلعوا وبعدين كريم طلع، فما ادري. يعني ما اقدر اقارن، المقارنة هذه شوية صعبة. بس كانوا اقوياء بلى قعيد وهذا، بس طلعوا برنامج ثاني عشان كذي انا ما جبت اساميهم يعني. انا اكلمك على الحين موجودين اللي للحين يبثون قصدك. زين في مرة ندمت انك دخلت مع احد بث؟ ندمت اني دخلت مع احد بث؟ اي يعني guest، احد دخلته وياك في ال guest. منو ليش؟ منو ليش؟ اي او بس ليش يعني، ويفضل منو؟ منو ليش او بس وليش؟ تفرق. منو ليش؟ إيه. ليش تسأل هالأسئلة؟ لا نعرف. وايد فيه. منو؟ في اكيد. لا ما بذكر اسامي. زين ليش؟ قول لي الموقف. انا ذكرت اسمه الحين انشهر. خلاص ليش زين؟ ليش ندمت؟ او ما راح تدش وياه مرة ثانية؟ ندمت. عاد موت الحين منو انت عشان تذكر اسمه تنشهر ينو. اي لا انا بدي سنان يلا okay. يعني في ناس شلون اقول لك يدشون مصلحة يبون شيء، في ناس قليلين ادب مثلا دشيت وياهم، في عشان كذي ندمت يعني. هذا هو، بس اسامي ما راح اقول. ما الحين ما ادش وياهم خلاص ولا؟ لا ما ادش نهائيا. انا واحد انا ترى يمكن شوية مقابله ماخذ يعني مايك وكذي وهذا، فشوية متوتر. بس انا بالصدق انا عادي، في ناس وايد تدري لما ادش مثلا مع احد كل اللي عندي يدرون انا ما احبه، انا قط بوجهه بعد اقول انا ما ابلعك. وليش دش وياه؟ بوجهه اقول له لا اذا دشيت وياه اقول له ما ابلعك. عادي. او مرات شو يصير، مرات مثلا واحد ما ابلعه، واحد داش وياه مثلا صاحبي ال guest الرباعي. اي مثلا صاحبي داش وياه وبيدخلني فادش، بس هم مبالغه اطقه mute وهي طول الجولة. اي مو حاب. زين شنو اغرب موقف صار لك مع fan؟ اكيد يعني في ناس يعرفونك بالشارع يصورون وياك. موقف غريب صار وياي، انا كنت قاعد اسوي عملية حق اسناني عند دكتور ناصر دشتي، نوجه له تحية. نوجه له تحية. فقاعد يقص لثتي. okay. اي انا ساعة قاعد الحين وقص لثه ودم تطشر ودنيا فهمت؟ فجاة قمت كان يقول لي ايش فيك؟ قلت له بروح حمام. الحين بروح حمام، كيفك؟ دبر نفسك. اطول. اي فرقع لي اي شيء هني، حط لي كلينكسات ما حط لي صمغ. المهم بس شنو كله دم، قاعد يقول لي خل امشي زين عشان تروح. قلت له لا بطلع بروح عادي امش. ليش تمشي؟ بتي تكمل. فوجهي دم هني دم. طلعت رحت الحمام، وانا طالع من الحمام في قاعة كذي استراحة ولا واحدة وياها بنتها. زين الحين انا شنو؟ طالع من عملية ودم ووجه منتفخ ودم وجه دم. بصور وياك. فهمت؟ وانا ما احب ارد احد. يلا تفضلي. ونزلت الفيديو اصلا وحطت لي effect، ايش وانا حطت لي effect والوجه كله كان دم. رقع شوية. موجود الفيديو بتيك توك يوم نزلتها. فشنو بس ما نزلتها هي حطت اغنية على هذا، بس لا انه دم وشنو بطلة مو صوره. الحين بعياده مع بدر دم مصاب حالته حاله. الحين بعياده مع بدر، شلون شنو بينك وبين نارو؟ زين عملية ضرس ما في. مو قادر اتحكى، عالج مو قادر ابطله. فهذا موقف من المواقف الغريبة اللي تصير معي. okay زين شنو اكثر تعليق ضايقك؟ اكيد توصلك تعليقات على فيديوهات بالبث ايا كان، في تعليقات؟ لا انا صراحة ما يهمني، انا شوية ايجابي يعني. اقرا والحمد لله التعليقات الايجابية عندي وايد اكثر من السلبية. بس اللي شيء واحد يضايقني يعني، اللي مثلا احد يسب اهلي. مرات في ناس مثلا في يعني انا ما احبك مثلا، خلاص اصكك block ما راح تطلع explore او اطوفك اذا شفتك او هذا. ليش ادش اسب اهلك؟ يبا دش سب، دش سبني انا زين. ترى انا امي تدش live ي، اختي تدش، اهلي يدشون، مو حلوة فهمت شوية؟ انا ما يعني اتضايق عليهم لان ادري يشوفون. وتطلع لما تشوف امي تتضايق فهمت؟ بس ما تحب تبين لي. بس هم يعني في ناس بقية الادب. زين ليش ممكن يسبون بدر؟ يعني هل تصير مواقف مثلا انت متهاوش مع واحد ببث فيون يسبونك، ولا بس كذي ناس يسبون؟ ممكن هذا موقف من المواقف، او ممكن فجاة يعني اكثر من سبب فيه. اذا في مرة رفعت قضية على حد؟ اي وايد. شنو القضايا اللي تذكرها؟ او كم قضية نقدر نقول؟ لا وايد وايد. اي وايد. ليش؟ كلهم كانوا سب ولا في اشياء ثانية؟ سب. اوه سب. انا ما ارفع على اشياء تافهة، سب يعني كله سب. تذكر اول قضية رفعتها على منو؟ او شنو قايل كان؟ اول قضية رفعتها على منو؟ يعني اكيد صار موقف اللي هذا انا لازم ارفع له قضية، ما راح يسكت. رفعت قضية على واحد. شنو اقول؟ انا ما ابي اقول مديره اعمالي عشان ما يقولون انت موت عاد مديرة. يعني اللي ماسك الاعلانات عندي. فداش عليه على الاعلان وكذي وهذا، بعدين كان يسب كذي، هو ما ادري عباله انا او شيء. انا قلت الكلمة، انا حط طوط عادي. انا فالت. فرفعت عليه قضية انا ما ادري منو رغم. بعدين جابوا المباحث لقوا علي، وصلت وجه لهم تحية مخفر جابريه. انا دائما كله بوجه تحية. احتياط احتياط فاهم. زين فجابوهم، يا انا دشيت ما ادري شو السالفة فاهم. دشيت ولا واحد قدامي كبير فجاة، ولا اللي سابني شنو كم عمره؟ كم؟ راح اقول لك راح تنصدم. كم؟ 10 سنين بالضبط. يعني مو انا متاكد 10 بالضبط، انا شايف طاقته يعني مواليد 2014 مع 2015. زين فضحكت فهمت انه شنو؟ غطيت. اي وقاعد يبكي وما شنو، كان اقول حق بابا مشيت. اكيد شيء طبيعي يعني. زين الباجي كلهم بالاعمار هذه الثانية رفعت عليهم قضايا؟ لا في كبار؟ في كبار. اكبر واحد كم كان عمره تقريبا اذا تذكر؟ يمكن 45 44. كبير يعني رجال عود. وهم ساب ما تنازلت عنه. لا. وشنو كان الاجراء؟ بالنيابة. احنا دائما نسمع ان اللي يسب 5000 دينار، صدق هذه ولا شنو؟ مو شرط ما له شرط. زين شنو يالك مبالغ منه تعويض؟ مو شرط. شنو؟ جت لك مبالغ؟ ليش كلها تسولف على الفلوس؟ احب الفلوس يا اخي. ذبحتني يا اخي. نبي تسولف على الفلوس. شوف معلومات هاي الامانة انا ما اعرفها، لما الحين واحد سبني عشان اعرف اذا واحد سبني واحد رفع القضية ولا ما يسوى. مو شرط 5000 دينار، عادي يعطونك 3000. شلون؟ حلو. عادي يعطوك 2000. على حسب. okay، فانت تخيل 3000 2000 على حسب، بس هذا شنو ترى طواله، انت عبالك سهلة. يعني انا مثلا تسابني عادي اخذ منك تعويض بعد سنتين. okay. اي طواله. زين، منو اكثر شخص ما تبلعه بالتيك توك؟ مشهور؟ وايد. اي، عطني اسامي. لا، اسامي ما راح اعطيك. لا، لازم تعطيني. بس في ناس يطفروني لما يكون مع بعض، مو ابلعهم بس يطفروني مع انهم ربعي. منو؟ بدر وحولي. اوف، عمره طويل. اي قهوة. هذول اثنين لا يدشون مع بعض guest. ليش؟ اصير مينون. ليش؟ كذي يطفروني، لان حولي قد قطة خايسة وهذا يضحك حيل يصرخ، فهمت؟ كذي ما يعني يخلوني أسولف. يتوحدون فيك. ايه. فهذول انا ما احب، ما ابلعهم مع بعض يعني. بس بروح okay. بروح okay، وضع معاهم تمام، بس زين. لما يدشون مع بعض كذي غيرهم، غير بدر وغير محمد حولي، منو واحد انت ما تحب؟ لا، هذول ربعي يعني اللي لا، ما قلتهم. ابي واحد مو رفيجك يعني. مو وايد. يعطني اسامي. لا، ما راح اقول اسم. تعال، تبي تقول اسم؟ عندك اسم؟ واحد ما بلع. سؤالك شخص ما يبلع بالتيك توك. انت سؤالك انت حاطه؟ انا حاطه. الله يعطيك العافية. ظنيت انه يكون موجود يعني. اي، من اللي إيه، مبالع انا؟ منو ما يبلعه؟ كيفك انت، مقابله لك انت مو لي انا. إيه. ما لي شغل. اي لا okay، تلبس زين، الريال تعال ورا قرب لي الكاميرا. شوية، تعال قرب لي شوية بس، ما عليك امر، ما عليه، تعال قرب تعال شوية. تعال، دش دش. تعال دش تعال دش. عند المايك. ال foundation ما اعطيك. نوجه مزيون من غير شيء. طبعا نوجه تحية حق بدر العنزي. منورنا وشرفانا. الله يعطيك العافية. المهم، منو ما يحب؟ شخص ما يحب انا يتابع. ما ادري. دقيقة. لا تدري. هو ما يدري. رفيجك. انت هد منو ما احب الحين أنا. تعال نبي نسالك سؤال، اسئلة. المقابلة. تعال انت المقابلة، اعتبر المقابلة حقك. منو ما تبلع بتيك توك؟ اذا جاوب تجاوب؟ جاوب. انا ما اقدر اجاوب. ليش ما تقدر تجاوب؟ بس ليش ما بس تقدر؟ انا ما اقدر اجاوب. ليش ما تقدر؟ عاد كيفي، وتجي لي سؤال انا ليه الحق اني اجاوب ولا الحق اني لا؟ صح. تقص راسي خلاص. ما يبي يجاوب. تخيل ان انا قايل له يجيب لي نفس هذا وللحين ما جاب لي. انت ايش قاعد تفضل؟ ما تفضل. بيطلع كله. بالمقابلة اقول عشان اذا ما جتني. خلاص okay. جاوب يلا. منو اكثر شخص ما تحبه؟ ممكن تجاوب عشان اقدر اطلع. يلا ترى وايد، في وايد. ترى دير بالك، اذا ما جاوبت راح يتولاك. في وايد وما اقدر اقول اسامي. باي حرف؟ لا، وايد وايد وايد. عطني واحد الحين بمخك اكيد. وايد. حرف واحد. وايد. حرف. هاء. حرف الهاء. هاء ولا حاء؟ هاء. هاء. صح؟ ولا قاعد يألف؟ هذا واحد كذي يبالي كان اقوله. لا. هذا ما اعرفه. قاعد تألف. لا قاعد صدق. يألف، قاعد يألف، والله قاعد يألف. إذا عطني حرف يا اخي. جبت لك حرف. قول والله انه بحرف الهاء. ايه. احلف. ايه، ما حرف ما راح تصير شيء عادي، في مليون واحد نفس الحرف. في وايد، جيم، هاء، من بعد ياء. يا شكله ابو ياء، انا احس ياء. ايوه لأنه قال حرف واحد. والله قاعد اقول لك صدق. ياء يعني؟ لا، قلت احرف وايد. زين خلي المهم اربع حرف، في اربع حرف. خلصتوا؟ إيه، يعطيك العافية. اذا في سؤال راح اجيبك ترى فزعه. راح انزل لك واتساب. يلا. زين. انت قاعد تعطيني شوف أسئلة. انا راح اخليهم هم يكتبون، اكيد هم عارفين لك وعارفين منو تحب وما تحب، فخليهم هم يكتبون عادي، الربع ما يقصرون يطلعون ال CV from A to Z. خذ راحتك. زين، هل تفكر توقف بثوث؟ يعني شوف، كل برنامج يجي له وقت يموت، هل ممكن يوم من الايام توقف بثوث؟ لا. مستحيل. زين، لو البرنامج اللي انت تدخل فيه يعني قل التفاعل شوي، مات نقدر نقول. حتى لو يموت تفاعل فيني، بس في ناس حبتك خلاص راح تتم موجودة معاك لوين ما تروح. اي. بس البرامج هبات بشكل عام يعني. صح. تيك توك هبه. صح. راح يرد شوي، ممكن يطيح صح. ولا أيا كان. صح، بس في ناس شلون كانوا بالبرنامج هذاك اللي طاف ويو وياهم تيك توك. فنفس السالفة، يعني لو تيك توك وقف او راح او هذا، اكيد في برنامج ثاني وفي بث ثاني وفي كل شيء، ما راح اهدكم وياكم لوين ما دائما وابدا ها؟ نعم، هذه كاميرتي صح؟ اي، هذه اللي اوبا. زين بدر، هل ممكن تتزوج واحدة مشهورة؟ نعم. نعم. الاهل يوافقون توقع ولا ممكن يعرضون؟ احنا بيتنا ما في ماكو مشكلة. ما حد، لا، ما حد يتحكم، كل واحد يعيش حياته بكيفه، كل واحد ما حد له شغل ثاني. يعني عادي. نعم. يعني هل تفضل تتزوج مشهورة او تفضل تتزوج واحدة مو مشهورة؟ ولا ما يفرق؟ هو ما هو بالنهاية نصيب، انت ما تدري شنو يعني، ما اقدر اقول شنو. انت في نيه تتزوج الحين قريب شيء؟ لا لا لا. كلش؟ مركز على اهداف معينة، ان شاء الله بس اوصلها بعدين نفكر بالموضوع. بعدين. هذا الموضوع موقف عليه. okay، يعني ما في واحدة في قلب بدر؟ شنو ها؟ وايد كنا فندق. لا، قصدي لا، يعني اوه لا، ايش فيك، فهمني صح. إيه. يعني في لا يا ابن الحلال، عفوا. ما تحب؟ لا لا، احب امي. والله. احبك يمه. الله. زين، شوف الحين بنتكلم عن الجولات والتحديات. دائما ناقذتني من وين موقف وايد والله العظيم. شوف الحين نقذتيني. الوالدة والله يعني ماجوره ماجوره. زين. حلو. شفنا بنتكلم عن الجولات والتحديات. تمام. التيك توك، تيك توك جانبين، محتوى. وتحديات واحكام عدل ومش عارف ايش وهالامور هذه. فهل تحس في مبالغه من بعض الناس بسوالف الاحكام؟ طبعا. ليش يسوون شيء؟ ليش ممكن واحد يعطي واحد حكم، يعني احكام نوعا ما نقدر نقول فيها اهانه؟ شوف، اتفهم بعض الاحكام العادية، لكن في احكام extreme، طق بيضة براسك، كل مش عارف ايش، فجر راسك، في اشياء غريبة. في النهاية تقدر ترفض انت الحكم هذا. يعني انا مثلا اذا دشيت مع احد وقال لي مثلا احكام كذي، ما اسوي، انزل عادي. زين، في مرة ندمت على حسب الناس، هو راضي كيف. في مرة ندمت على حكم سويته؟ لا عادي، كل اللي سويته ممكن تسويه مرة ثانية. زين، شنو اصعب حكم سويته؟ كسرت تلفزيون بوكس. كسرت تلفزيون بوكس شيء اكثر، تعورت اصلا طبعا. ما اعطيك الحكم من يعني؟ بغيره. ليش؟ اول شيء جوه ملاحي ذبحنا. خربه، اثر عليه. اكثر واحد ينني. زين، شنو انت اصعب حكم اعطيته لشخص حسيته شوية قوي الحكم زيادة؟ نفسه. خليته يكسر تلفزيون بوكس بعد؟ لا، ما خليته يكسر. شنو سويت له انا؟ نسيت والله، بس المهم انه يعني ما اذكر. يعني اغلب المواضيع سوالف تكسير ما تكسير. لا، مو الاغلب كذي، بس انا اللي يحكمني كذي فحقد عليه اقول له كذي. بس في سوالف تكسير تلفزيون وما شنو اثاث وهذا تصير. هو ملاح، سوالف ملاح. okay. اي بس بعض لما ادش مع الناس هذا احكام عادية. شوف، احنا بما ان قاعد نتكلم عن تكسير الاثاث وكذي، احنا طبعا حابين نشكر سوي اعلان. اي لازم الاعلان على جنب. صفات هوم الحب، الاشياء هذه كلها من صفات هوم، الكراسي، الطاولات، كل شيء. فاذا انت كاسر شغله وناقصتك خذها وانت طالع، بس لا تصدق، بس خذها وانت طالع. باخذ هذه حق عيادة 32 حق دكتور ناصر دشتي. حلوة الدعاية. ايش رايك؟ هذه عطى حق بلاحي تولاهم. تمام، انزين. احنا يعني طبعا غير التيك توك ندري ان بدر اتجه حق التمثيل بالفترة الاخيرة، نقدر نقول، او قبل يعني فترة. فنبي نتكلم عن موضوع التمثيل، شلون دشيت هالمجال هذا، مجال التمثيل، من التيك توك الى التمثيل؟ يعني اوجه تحية حق عبد العزيز لويس طبعا، هو من الناس اللي اصرت على هالموضوع وحن علي التمثيل. اي okay. انا شوية كنت رافض الفكرة بالبداية، لان في ناس توجهت حق، كانوا بتيك توك توجهوا مجال التمثيل وراح طاحت. يعني منو؟ شنو يعني منو؟ في ناس قاعد اقول لك منو؟ اي حرف؟ ذبحتني بالاحرف انت يا انسان، خلاص ناس. okay، انا عرفت. اي okay، حرف الهاء. ما ادري يا ابن الحلال. المهم قصيدة. ما انت ليش تحب تسوي مشاكل؟ انا قاعد اقول لك حرف. ليش تسوي مشاكل؟ حرف. انا ما قلت، انت اللي قلت، انت تحاسب على قلت. انا ما لي شغل، انا ما لي شغل. المهم زين، فكنت شوي متردد، بس هو اصر بالموضوع، والحمد لله احنا سوينا يعني عمل، والعمل يعني كان بسيط وسويناه بسرعة، ما كان ذاك يعني الديكور ذاك هذا، بس يمكن بسيط يعني. سويناه بسرعة، يمكن 14 يوم يمكن مسوينه. ونوجه تحية بعد، نسيت حق مخرجنا كان عبد الله عباس وكل طاقم العمل، الله يعطيكم العافية. شفنا تفاعل جميل، تفاعل حلو. يعني 4 عروض بطلنا كلهم، لا بطلنا اول شيء 3 عروض فولوا كلهم، حلو ما شاء الله، ما حد توقع. الرابع بطلنا عرض رابع وهم فول، بس وقفنا عشان كان في ظروف يعني. هل ودك تكمل بمجال التمثيل؟ يعني بما ان التجربة نقدر نقول كانت حلوة وناجحة، فهل في نيه انك تكمل فيه؟ في وايد حكي بهالموضوع هذا والله. شنو اللي ما راح اخلص اذا تكلمت فيه. شنو اللي ببالك؟ في ممكن ولا انت عندك تخوف؟ في انا حاب الفكرة يعني، بس في وايد امور بالمجال لما دشيت انصدمت، ما توقعت. شنو؟ لازم تعطيني امثلة، انت كلها ما تبي تقول لا اسامي ولا تبي تقول ارقام ولا قلت كل شيء والله. ما قلت والله، انا قاعد اضغط عليك. شنو؟ عطني عادي، ما في شيء. شنو الاشياء اللي قاعد تحس انه ما يعني المجال فيه غيره وايد، غيره وايد، زي كل المجالات كذي. لا حتى التيك توك، لا تيك توك ما في غيره. انا في مو كثر اللي شفته بالمجال الفني، ما الخلية خربت طبعا، مو الكل بس الاغلب يعني. يعني تلاقي مثلا وايد الاقي ناس تضحك هذا بوجهي ومن وراي شيء ثاني، فتحس ان هالموضوع هذا الموضوع اللي انا متحسس منه بس، ولا انا حاب المجال يعني، بس ان شاء الله مكمل فيه، بس انه هذا الموضوع يعني اثر على فكرتك او انه تدش بريحيه يعني. اي شوية يعني يخليك توتر. يعني في نيه، لكن الواحد يطق الثاني، هذا ما يستانس بنجاح هذا، وهذا ما وهذا، فهمت؟ ما لا اي كل ينجح ان شاء الله، الكل ان شاء الله يعني، ما نحب نشوف هالامور هذه تصير بكل مجال، بس over. بزيادة، انت لامستها انه بزيادة. انا يعني جربت وايد اشياء وكنت موظف بوايد اماكن وشفت وايد غيره وشفت وايد حسد، بس مو كثر شفته بالمجال الفني. في اشياء وايد يعني ما بسولف عنها، فغير هذا مع انه فترة قصيرة. تخيل الفترة الصغيرة هذه شفت بلاوي سوداء ما شفتها بحياتي كلها، انه فترة طويلة والله العظيم. الله يكتب لي فيه. يعني انا قبل ما كنت اسمع مثلا احد يقول مجال لا ما الومهم صراحة ما الومهم. قبل كنت اقول عادي بكل مكان في مثلا سوالف مو زينة، وبكل مكان في فعليا هو بكل مكان فيه، بس مو كثر المجال هذا. Okay. صراحة اللي انا شفته، انا اتكلم عن انا شفته. Okay. اللي بعده عشان لا اخرب الدنيا. تفضل. شوف الحين بنتكلم عن الجانب النفسي. دائما احب اتكلم مع ضيوفي عن هالجانب هذا، لانه مو دائما يبين حق الناس. يعني دائما بال social media بالبثوث تبين لهم بدر المستانس، ما راح يبين لهم بدر الحزين ولا صارت له سالفة وكذي. فهل تحس انك انت انسان سعيد من داخلك؟ لو طالع الحين المراية تقول انك انسان سعيد، ولا تحس انه في شيء ناقص؟ Half half. Half half. Half half. شو اللي يخليك half half؟ شو اللي مضايقك؟ لا لا ما في شيء، يعني الامور طيبة، بس يعني شلون افاتحك الموضوع هذا؟ ما يصير مقابله عادي. لمح، مو لازم تقول يعني direct، تقدر تقول بطريقة اخرى. ما اعرف انا يا سيده يا ما اقول. لا يعني هل مثلا عندك لا يعني موضوع من جانب الاهل، موضوع يعني نفسي، موضوع ايا كان، صداقات، ايا كان، اكيد في جانب معين. الله ياخذ ويعطي، صح. الله اعطاني ناس وايد تحبني الحمد لله على كل حال، بس يعني في اشياء مو موجودة لان انا يعني موقفها. نفس الحب. Okay الحب، بس الحمد لله. الحمد لله ان يعني الحب والحنان خلاص قاعد اخر قمت اعوضه من امي. الله طلعتيني من المشكلة للمرة الثانية. لا ارجع فيها دائما، ارجع بالوالده. الحب يعني جانب مهم بحياة الانسان. طبعا بس انا عرفت اللي دائما شغل، دائما هذا، دائما هذا، دائما هذا، فشوية اقعد مع نفسي احتاج حضن، بس اروح عند امي يعني. الحمد لله. انزين، احزن لحظة بحياتك شنو؟ احزن لحظة بحياتك، اكثر لحظة كنت فيها حزين، اكثر لحظة ضايقتني، موقف، لحظة، ذكرى، او اكثر ذكرى يعني يمكن يعني لما انفصلت ممكن ضايقتني. انزين، شيء ودك تعدله بنفسك؟ جسمك. تبي تجسم؟ ابي اصير ناس محمد حولي. متى بتدش نادي؟ هذا كل مرة اقول لحد وما لحد، بس ما ادري اي احد. كل مرة ما ادري اي احد، كل مرة اقول لحد. Okay. فاللي ودك تعدله هو جسمك. والله ودي، مع يعني انا مشترك من نوادي وما اروح، بس مشترك. اي نوجه تحية حق نادي بعد سجله تحية Champion. اي ماخذين فلوس على الفاضي. يا ابو يا حبيبي، بس تدفع لهم اشتراك. منو؟ مساهمات انت؟ لا هو مشاركني ابو زرد. زين. اي دق علي كان يقول لي اسمع جسمك خايس، قلت له okay. هو مال Champion. قال اسمع جسمك خايس، قلت له okay شنو اسوي يعني؟ كان يقول لي انت مشترك ب Champion، اي وقت تبي تيجي تعال. وانا الحمد لله الحين ما رحت. حلو. اقوى نادي بالكويت. اي لازم دعاية خلي يعطوني انا اشتراك. زين باش بس انت انت الموضوع كذي ان شاء الله. زين من اقرب شخص حق بدر؟ اقرب شخص حق بدر؟ اي. من اي ناحية؟ من كل نواحي يعني. اقرب اهلي ولا برا اهلي؟ اهلك وبرا اهلك. اهلي الاثنين نبي. الوالدة. حلو. برا اهلك؟ اختي وامي قراب. هذول من الاهل. اي زين. اخوي حمود صغير. اي اخوي الكبير. عندي اقرب واحد. عندي اخو بعد ما حد يعرفه، ما يطلع ب social media، عبد الله. Okay. الله يذكره بالخير. اي هذا بعد يعني قراب مني اهلي. بس اقرب شخص امك. اقرب شخص امي. وبرا اهلك؟ واختي بعد. هذول الاثنين وايد وياي. برا اهلي المشكلة ما ودي اجيب اساميهم، قاعدين هني الحين. اي بدر العنزي وعبد الله. من متى تعرفه بدر العنزي؟ هل من تيك توك كنت تعرفه ولا قبل؟ بدر العنزي اقول لك علاقتي وياه مقابله كم دقيقة. لا مو عاد دش وايد فاصل وانت غديته، بس يعني هل هو اقرب شخص لك تعرفت عليه بالتيك توك ولا من قبل؟ ايه بالتيك توك. بالتيك توك عرفته. Okay. كان fans ي قبل. كان fans ي يسوي لك تصاميم ها قلوب. هلا. لا بدر العنزي نوجه له تحية يعني تاريخ. ايه تاريخ. بس صدق كنت يعني عرفته من التيك توك. Okay زين. ما كنت احبه. ما كنت احبه. ليش؟ ليش؟ ما كنت احبه. وانا هو كان يدش تحديات، انا ما كنت ادش تحديات. كنت ابطل live شيء اسولف، ما ادش تحديات. هو طايح له يوم من الايام صاحبي حن علي. دش نوجه له تحية بعد بدر الفضلي الله يسلمه. لو مو هو كان انا ما ابث، كان ما ادش تحديات. هو اللي حن علي مرة دش فما عندي احد ضايفه انا وشي، ما اعرف احد يلعب الا بدر العنزي. انا ضايفه بس ما بلعب. okay فدشيت معاه. اول قس دشيت معاه كان احبه، سبحان ربك، حب من اول نظره. ساعات في ناس ما تحسها شيء ما تبلعها، سبحان الله تصير وياي حيل وياها. وهذا الشخص من هذه الاشخاص يعني. دشيت وياه قست وايد توالمنا مع بعض، ضحك كذي سوالف هذا، وصار صديقك الصدوق. نعم الحمد لله. انزين احنا خلصنا المحاور والاسئلة وبندش بالعميق. خليك لا شيك تو الناس وين رايح؟ خلصنا المحاور والاسئلة وبندش الحين بالعميق. لعبة خراب بيوت. هذه اللعبة سويناها حق البرنامج وحق الناس انه يشترونها ويلعبون فيها بالديوانية بالزوارة. اي هو في صوت؟ لا هذا الصوت انت طقيته. اخاف انا. هذه اللعبة خراب بيوت يا طويل العمر. لعبة اسئلة كروت. حلو. كل كرت 60 سؤال. حلو. او عفوا كل سؤال. بس شنو الاسئلة؟ الحين اوريك، الحين هتعرف. شوف كل كرت تكفى اللي ببالي. كل شيء ان شاء الله. تكفى اللي ببالي. شوف هذيله الكروت. انا تدري شنو اكثر لعبه احبها؟ لا هذه نفس الشيء نقدر نقول، بس لفها واسئلة. لا هذه اسئلة وتحديات. كل كرت يمثل سؤال او تحدي، 60 كرت، كل كرت مختلف، سؤال مختلف او تحدي. فاليوم راح نلعبها معاك. تمام. راح نعطيك 10 او راح تسحب 10 كروت. اذا جاوبت على السؤال اللي مكتوب بالورقة بشكل صريح راح تاخذ نقطة كاملة. حلو. نص اجابتك نص نقطة. ما جاوبت صفر. وعندك action card تقدر تستعملهم. هذيلا شنو؟ تستعملهم على السؤال اللي تبيه. مثلا الحين وين ال action card؟ هذيلا ال action card. حلو. شنو ال action card؟ عطني اياهم. خل اقرا لك اياهم. اسحب كرت ثاني. حلو. الغي السؤال. حلو. اختر شخص من اللاعبين وخليه يجاوب بدالك اللي هو انا. تقدر تقلب علي السؤال اذا تبي. حلو. بس طبعا الناس اذا لعبوها مع بعض يقلبونه على واحد من اللي موجودين. تمام. فهذيلا تقدر تستخدمهم متى ما بغيت. اخذ نقطة اذا استخدمت الكرت تنقص نص نقطة automatically. okay. بشكل تلقائي. okay. وهذيلا الكروت. okay. عشوائي تبي تخبصهم خلهم عندك. كم نقطة لازم اخذ اول شيء؟ 10 كروت راح تسحب انت. واذا اخذت 10 نقاط شنو لي؟ تربح خلاط صغير. حلو حبيت. وايد ودي افوز. وايد ودي افوز. لا هو شوف تحدي مع كل الضيوف. خلها شوية شيء. تمام. لا الامور طيبة، الامور طيبة ما عليك. تبي حطها لا قلبي. لا عادي عادي. فانت راح تلعب ونشوف بالنسبة حق الضيوف الباقي كم نقطة. يلا. السؤال الاول. اتصل على اي صديق وقول له محتاج سلف 1000 دينار. حلو. شوف بشرط ما يكون موجود هني. okay. يلا. بس اخاف تسجيل عادي. اي اذا صار شيء سب نحط لك طوط لا تحاتي. مودق على اللي هني. okay تمام. ومثل انه صدق ولا صارت لي ظروف مستحي اكلمك ابي 1000 دينار كذي. ان شاء الله يرد عاد. ان شاء الله. يا الله يا الله يا الله، مو ماخذ حبوبي، اخذ حبوب الضغط ما اقدر. السلام عليكم، شلونك؟ السلام الرحمة على مرحبا. ليش لازم تاخذ حبوب ضغط عشان تسولف معاي يعني ولا شنو؟ لا لازم اسوي control على حبوب الضغط وحبوب السكر بعدين اكلمك. زين شو اخبارك؟ شو مسوي؟ الحمد لله بخير، شلونك انت؟ الله يسلمك. شلون امورك؟ الله يسلمك يا حبيبي. مقابلة تمام؟ انت تدري مقابلة؟ ايه خلصت. بس ليك مصورين شلون يعني؟ ايه okay شايف تصوير. ايه طالع لي بسناب تو. ايه خلصنا الحمد لله. حلو ماشي. امور طيبة؟ الحمد لله. ولا اخرتوها؟ لا طيبين الامور طيبة. بس ابي منك طلب ولي. قول لي حبيبي. مستحي صالحك. لا صارحني ولو في مستحي عليك. قول لي. ابي سلف 1000. اي دز لي link عليك. على طول كذي؟ اي ليش يعني برد قدام سلف ان شاء الله متى ما صار عندك بتردهم. يا حبيبي يلا الحين نسوي لك. المشكلة انه يدري. دق علي ثاني. اي كمل هذا. زين. هو يدري المشكلة شاف سنابات. حتى ثاني؟ لا. السلام عليكم. سلام. يعطيك العافية حبيبي، شلونك شو اخبارك؟ هلا. ممكن طلب صغير اخوي، بس ادش سيده بالموضوع، بس والله انا ما استحي منك اذا تدري. يعني اخوي خلص. عبيد. ابي محتاج 1000 سلف ارد لك اياهم كذي بعد 20 يوم. بعد 20 يوم انا مو مشكلة اعطيك. ايه بس بعد 20 يوم عادي اموت. ليش تموت؟ يا اموت يا انسجن بعد 20 يوم. ليش دعوه؟ يقول لي عقب باكر على المعاش بعد 20 يوم. زين ما بيننا يعني بعد عبيد. 20 محتاج. انت ما تدري شنو ممكن يصير فيني بال 20 يوم، عاد انخطف من اعصابه. ليش دعوه؟ ايش دعوه؟ كل هذا عشان 1000؟ 1000 شنو على بالك 1000 ترى. خلاص قول ما بيعطيك، دش الموضوع على طول يعني. لا والله العظيم اعطيك، بس قاعد تقول لي 20 يوم. اي okay، شو المشكلة؟ 20 يوم اوقف معاي ابو عبيد 20 اخوك. يوم عاد انا برا البيت، عاد انطرد. ولا زين خلاص عطني ادبر 500 واخذ من بدور 500. عطني 500. okay بس ايش كثر؟ 20 يوم بعد شنو يعني بغير؟ يا ابن الحلال انت ليش ما تقلل الايام؟ okay خلاص اسبوعين او شو اعطيك، بس تعطيني اقساط لل 20 يوم. شلون اقساط يعني ما فهمت. يعني كل 5 ايام قصد تخلص كل 5 ايام 100. انزين انا غلطان قاعد اكرر. انت تصدق انك مو راعي مواقف؟ وشرف امي ان انا قايل لك okay بعد شنو تبي اكثر؟ يلا روح تقول اقساط ولا شنو 20 يوم سولفت وايد، قول دز link حولي، تو قال دز link على طول وخلاص يلا روح يا من هذا؟ عبيد. هذا الحلو. هذا الحلو؟ الحلو الجعص. اي ها؟ الحلو جعص ايه ما يبي يعطيك. هم الحلوين دائما كذي. شوف اللعبة هذه تطلع معادن الناس الحقيقية، عشان كذي احنا سميناها خرابيوتيه. المفروض فلوس. مو هدام. شوف الجيكر بدر العنزي اي فلوسه كلها عندي. اي والله ان فلوسه كلها حسابي. وهذا يبي كل 5 ايام. اي نقطة. فزت فيها انا. إيه، داق واحد. على اثنين بعد. اي لا واحد. يلا. واحد من واحد. يبا كله اتصل. عادي. اتصل على امك وابوك قول لهم احبك. يلا. اتصل بعد؟ اي دق. انت حظك اللي يطلع لك. لا لا. انتظار. المشترك لديه خلاص سده، اسحب كرت ثاني عادي اذا ما ردت او ايا كان. نقطة. لا مو نقطة، تسحب كرت مكانه. شوف ايش يطلع لك. لازم تغني لمدة 15. حلو، بضمير واحساس. بضمير واحساس صدق. شنو؟ الو واحد طلع ثاني. نعم يماه نعم. احبك. كذاب. شنو كذاب؟ والله ما صدقك. لو شنو؟ ليش ما تصدقيني؟ لان الحب افعال. okay وانا شنو مقصر معك شنو انا؟ قص معي لا بحر وديتني، لا حفلة وديتني، ولا سويت كنت حفلة مجيد. ليش ما ادري؟ ان شاء الله. okay وديش حاضر. وين تبي تروحين بس قولي حاضر. بعد بروح بحر، بروح حفلات، بروح كل شيء. شنو في بحر شنو؟ بحر شنو؟ كل الناس رايحين، انت رايح. okay حفلة شنو تبين تروحين؟ كلهم رايحين. حفلة شنو؟ اي حفلة عادي، نروح مرياض. راح مرياض؟ حاضر. تم. انت وين؟ انا موجود. شلون جت لك الحنيه فجاة؟ ليش انا الحين ما احبك ولا شنو؟ فجاة شي تقعد تقول احبك؟ اي اموت عليك. الله. ايه الله. تحبيني؟ موت عليك. يلا هلا هلا. مو صديقتك الوالدة، ليش مو وديها لا حفلة ولا بحر ولا مطلعها؟ نقطة. بعطيك نقطة انا. اي بعطيك، بس ليش مو مطلع الوالدة؟ اطلعها بس هي تقلب كل شيء. زين تستاهل والله. ان شاء الله وديها. الحين السؤال الثالث اللي سحبته. ايه لازم تغني. حط لي music. ها اي لا تحاتي. بحبك وحشتيني، بحبك وانت نور عيني، ده وانت مغمضة عيني، بحبك موت. لفيت قد ايه لفيت، ما لقيت غير في حضنك بيت. انت ملاحظ ال body language؟ انا حبيت. هذا الاحساس. هذه راح اعطيك عليها نص نقطة زيادة. كفو. ترى في عندنا واحد صوته حلو، اذا تبي مداخله. ايوه انت جايبه مخصوص. انا جايب كل شيء عندنا هني. 3 من 10. next. منو اكثر مشهور ما تحبه؟ اي لازم تجاوب، ما تبي تجاوب راح تنقص نقطتك. يلا وشوف، لا تقول لي بدر ولا ما شنو، لازم تعطيني اسم صجي. اكثر مشهور ما احبه تعرف؟ لا ما يصير راح تنقص. لا انا ناسي، بس دقيقة خل اتذكر، اكيد في احد. سيلينا جوميز. لا تستعبط. سيلينا جوميز ما انت قلت لي هاي مشهورة. لا مو سيلينا جوميز. شلون يعني ما احب؟ لا شوف تقدر تجاوب بطريقة بس ما تجاوب. انت شلون قاعد تظلمني؟ لا ما احب. انا شوف قلت لك تجاوب صراحة نقطة، ما تجاوب صراحة نص نقطة، ما تجاوب صفر. ليدي جاجا ما شلون 3.5 ظلم هذا. نص مو سيلينا جوميز. قول لي اغنيتين تعرفها. لا تدخل مشاكل، روح ما في عين متوشع. اعطني نص عادي خلاص. 3.5 ورنا اخر شنو اقرا لحظة. لا لازم تجاوب. ما يصير. شنو اقرا السؤال. ورنا اخر محادثة بانستغرام. اي. لا يبا. شنو لا يبا؟ لا يبا. ليش؟ تبي تسجنني انت؟ عطنا صفر. أوف، okay. اي عطنا صفر. عندي كرت اكشن. اي تقدر. لا اقدر صح؟ اختار شخص من اللاعبين خليه يجاوب بدالك. صح؟ تعال عطنا انستغرام. بدر العزي تعال عطنا انستغرام شوف المعادلة. تعال. يلا مسكين والله هالبدر حمال الاسيه. ها المصيبة اني دشيت عليك ثفله احبك. لا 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 بشيلك لا. انا بس انت انسان ما ابي تستحي اشوف على الصج وجهي. ابي اشوف الصج. شوف قاعد يقول عليك ما ادري شنو. اشطب السؤال؟ ايش طب صج؟ صفر يعني ولا تستخدم action card؟ ما بس استخدمت واحد وقاعد يكذب. انزين يعني للحين 3.5. انزين 3.5 من 5. اقرا. اتصل بعد تبي اتصل راح أطول. بدل عادي انا راح اطوفها. اقرا لا عشان يعرفون. ورنا اخر صوره بتلفوني. اي لا تمسح لا تمسح ترى الكاميرا اللي وراي قاعد تصيدك. okay آخر صورة. okay اوريك. إيه. صدق والله. اخر صوره. اي والله. مصور لك اياها هذه اللي بالمصعد. هذا بالجاليري؟ اي والله طق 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 شي. لا بس بس لف زين لف يمين. اي والله. لف لف دقيقة لف خلينا نشوف ما يلف. اخر صوره. ورهم زين ورا الشاشة او ورهم هني او هني. انزين ليش تاكد يعني في شيء غلط يطلع. زين 4.5 4.5 من 6. شنو اكثر صفة تكرهها بالبنات؟ بشكل عام مو بس بالبنات يعني. لا بنات. هي صفة اكرهها بشكل عام يعني. بس بالبنات مميزة نقدر نقول صفة يعني غير. نكار الجميل انا ما احبه. نكار الجميل. إيه. شباب ولا بنات؟ ما بس البنات اكثر شوي نقدر نقول يعني. اكثر وايد. تجيب لها 6 جناط بعدين ما تجيب لها السابعة تنكر كل الستة اللي طافوا. اوف اوف اوف. اي انت ما تجيب لي شيء. قلبك متروس. والستة اللي طافوا شنو؟ لا ما في. زين اتصل بعد ما اتصل بعد اخر واحدة. اتصل على صديقك وقول ابيك تحللني وتسامحني واني المكالمات والله خلاص هذه بنطوفها. اذا طلع اتصل الحين راح اتصل بعد. شنو اقرا؟ اتصل على صديقك وقول له امي يمي والورد اللي وصلني اليوم منك صح؟ اي سوى خلاص سحبنا. خلاص احس انه مراقه. ما عندك ربع اثنين غير اللي قلت عليهم اثنين؟ لا ما احب باجي ما احب. يلا okay نطوف. من اكثر مشهور ما تحبه؟ جاوبت عليها كم مرة؟ لا ما جاوبت. بلى لا كان زين طلع لي كهوه طلع لي من اكثر مشهور نفسه بالضبط؟ اي خلاص okay سحب. السؤال اللي بعده. يلا. هل ممكن تتزوج نسختك من الجنس الاخر؟ okay خوش سؤال. عارف نسختي ولا لا؟ نسختك شكلا واخلاقا وشخصية موجودة. اوف منو هذه؟ ما راح اقول اسمها. اي ممكن. من هذه؟ انتهى الموضوع. يعني ممكن؟ اللي بقى ايه. زين يعني انت الحين 6.5. ايه قول لنا سر 8. السؤال اللي بعده قول لنا سر ما حد يعرف عنك. احب الكذب. اوف يعني بدر الحسينان كذاب كبير. انكر. انا دائما انكر حتى اذا شفتني اشكره انكر. يعني كذاب. اكذب. ليش؟ ليش؟ لان اذا اعترفت أي. انت انتهيت. اذا اعترفت هذا راح تندم بعد 10 سنين راح يعايرونك عليه. انت توك مرافج المحامي. ما عندك كم شيء. نوجه تحية طبعا. نوجه تحية. نوجه تحية حق محمد الكبير طبعا. خربت الولد. زين يعني انت الحين 7.5 من 9. اخر كرت. اخر كرت. اي. كم مرة حبيت بصراحة؟ اوه شنو؟ وايد. ها؟ كم؟ انا كل دقيقتين احب. لا. ايه زين صدق كم مرة؟ احب كل شيء. اي حاجة. اي شيء. امشي واحب. اي شيء. لعبة، طابوق، ايه دفتر. كل 4 دقائق احب. تو كان دقيقتين. لا نزيد. okay. متى اخر علاقة كانت؟ الغي السؤال حبيبي. زين شوف احنا خلصنا الاسئلة. من اجمل شعب بوجهه نظرك؟ يلا هذا extra، اذا جاوبت بعطيك extra point. انت 8.5 من 10. وايد. لا ما يصير اقول واحد. وايد. انا السؤال واحد. ما راح اجاوب واحد، ما اجاوب. لازم هو السؤال اكثر شعب يعني جميل من وجهه نظرك. وايد واحد. مالي شو هو السؤال واحد ما تجاوب صراحة. كل الشعوب العربية طبعا. ما في احد. انا احب الكل صراحة. اهل البحرين اموت عليهم، اهل العراق اموت عليهم، السعودية عشقي، الجزائر اموت، عمان ما ابي انسى احد انا. الكويت طبعا نسيتهم يعني. لا غير ديرتي. لا كلهم ديرتي رقم واحد. واحدة اي تبي واحدة اجاوب واحد. الكويت طبعا. اي كذي جاوب. اي لا انا قاعد اجاوب برا. لا انا الكويت. يعني الكل سواء الكويت او غيره. سواء الكويت طبعا الكويت ما فيها نقاش. هذا عاد الكويت خط احمر بالنسبة لي انا. بلادكم حلوة حلوة، بس الوطن ما له مثيل. بلادكم حلوة الله. حلوة، الله. بس الوطن ما له مثيل. لو احنا سافرنا الشوق ما عندي علم. انت الحين جبت 9.5 من 11. شنو لان هديتي؟ جبنا، شوف هديتك اول شيء. أيوة. انت score ك زين يعتبر. حلو. في ناس يابوا 11 من 11. زين والله. اي في ناس يابوا full، لكن هذا طبعا اول شيء ان شاء الله انك استانست. اي طبعا. الحمد والله لله. طبعا. يلا نجاوب. قبل لا صراحة. ننهي هذا ال box هديه بسيطة لك عشان تتولى الربع بالديوانيه. حلوين. حتى تحديات ترى تيك توك. يا جماعة خراب بيوت، ترى لعبه جميلة والله العظيم. طبعا خل اوريك شنو داخل ال box. مو نفس الشيء هني؟ نفس الشيء بس لما يوصل لك جديد. okay. ورقة التعليمات هذه حلو. عشان شلون تلعبها مع الربع وكذي. تمام. وعندك هني قسمين من الكروت راح يوصل لك كذي. حلو. قسمين، هذيل الاسئلة اللي عليهم علامات استفهام ورا. حلو. وهذيل ال action cards. طبعا في 40 كرت هني عشان تقدر تلعب مع 10 اشخاص. Okay. من شخصين الى 10 اشخاص. Okay. وحاطين لك ال sticker هذا بعد هديه، فعليك حلو. بالعافية. هذا شيء بسيط. الله يسلمك، جواكم الله. واستانسنا وياك يا بدر والله. يا حبيبي. حيلك فيهم عاد ها. بس من يلعب؟ عليك بالعافية. واللي يبي يطلب اللعبة يا جماعة بالانستغرام مال اللعبة اللي هو خراب.بيوت، تقدرون تطلبونها لجميع دول الخليج. من يلعب معي؟ العب وياه. يا حبيبي تشرفنا يا يعطيك العافية. حبيبي. الله يسلمك يا حبيبي انت.